مرحبا بكم معايا. هذه مدة ما ما صورتش لكم فيديو. اليوم غادي نحضر معكم الحامض مرقد. كيف ما كتشوفوني عندنا الملحة غليظة على هذا الشكل هذا، تكون غليظة، وقريعة ديال الدجاج والحامض بطبيعة الحال. نبدا معكم المرحلة بشوية بشوية. اول حاجة كنهزو الحامضة، كنجيو على النص، كنقسموها على 4 وكنعمروها بالملح. هذه الحامضة الاولى انا ساليتها، غنجيب الحامضة اخرى عاوتاني ان شاء الله كيف ما كتشوفوا معايا. انا راه كنت بديت نديرو، قلت علاش ما نصورش لكم الفيديو نشاركو معاكم. انا كل عام كنصايب هذا الحامض، المرقد ديال الدار كيعجبني، النسمه ديالو كتجي بنينه وكيجي لذيذ، ماشي بحال الحامض اللي كنشريو. انا كندير هاد القرعه صراحه كدي لي العام كامل، فين ما نبغي الحامض ولا هادي كناخذ منه. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا كنقسموا الحامضه على 4 وكنعمروها بالملحه. صافي، طريقه سهله.
صافي. هنا من بعد ما كملت الكميه اللي عندي ديال الحامض، كنهز داك البلاستيك ديال السلوفان داك اللي كنغطيو به الماكله، وهادي كندير واحد شويه هنايا، عاد كنزدو القرعه باش ما تنفش لينا القرعه ديال الزاج. هي زعما مزيره ولي ضروري كندير انا هذه احتياط. كنزيرو عليها مزيان وكنقلبوا القرعه ديال الحامض حتى تيطلق شويه الماء ديالو. السيمانه الاولى عاد من بعد ردوه كما كان. صافي، هذه الوصفه ديالنا، نتمنى تجربوها وما تبخلوش عليا بلي رايك والتعاليق ديالكم زوينه. حتى الفيديو القادم ان شاء الله. شكرا لكم بزاف على المشاهده، مع السلامه.